عم ترفعي صوتك بوجهي حلا؟ حتى انت تخليت عني، شو إلها نفع حياتي اذا انت مش فيها؟ ما في حل تاني. لا لا هند، لا مش رح يمشي الحال، بدنا نفكر بشي تاني. ينحبس؟ كيف ينحبس؟ حاسس رح اختنق. هند تعال هون يا كذابة، يا حرامية يا كذابة. الله يلعنك يا مروان. غربي، يوميا بعد الأخبار على LBCI.